ال 5 HTP اللي هو بيساعد على افراز السيروتونين اللي هو هرمون السعادة. بكل بساطة ممكن ناخذ حبة يوميا، بيحسن ال mood، بيساعد في حالات الاكتئاب، بيجيب السعادة، لكن السعادة منشأة من هون.